aérer la salle. Donc, regardez le total. C'est 14 000 dirhams. C'est le prêt de vente. Hein? Le prêt de vente, c'est les actions de la société S plus les actions de la société T égale. Donc, maintenant, c'est 14 000 dirhams. Donc, c'est 14 000 dirhams, le total d'achat pour deux types d'actions. Il y a le مجموع ديال الشراء ديال جوج الانواع ديال لي زاكسيون. واخا انا خدمت فيهم واحد 4 موا. كل شهر كناخذ عليهم الارباح. دونك حنا كل هالشهر غنربح، الشهر الجاي ما غنربحش، سا ديبون. علاش؟ حيت ملي كنقول انا كنشارك في الاسهم يعني بحال شريت واحد 15% ديال الاسهم. شريت جو سي با كومبيان سي 100 اكسيون. مثلا هذه 100 اكسيون بحال شريت 15% ديال الاسهم ديال الشركه اس. اذا هذيك الشركه اس في الشهر الاول ملي غتحقق اولا في العام الاول ملي غتحقق واحد نسبه الارباح غناخذ فيها انا بورسونتاج. غناخذ نسبه ديال 15% في ديك الارباح كامله. دخلت بواحد النسبه ديال 3% غناخذ 3% ديال الارباح. وصافي كومبري شنو هي الارباح على حساب نسبه اللي داخل بانتو اللي شاري بالها. فوالا دونك نسبه الارباح غناخذها. غادي دوز مثلا عندنا 4 موا باغ اكزومبل. هذوك 4 موا باسي ما غادي ناخذ والو، ما تاخذ والو الاسهم ديالك راه باقي ما غادي ندخل حتى شي حاجه. هذيك ما خاسره راه بالنسبه ليها لي زامبو راه ما غاداش تخلصهم، غتخلص سولمون لي كوتيزاسيون مينيموم، ولكن راس المال ديالي راه ما بقيوش. راس المال ديالي هو دوك الاسهم اللي انا شاريها ما بقيوش. دازت 4 موا، ها الريسك اللي غادي يجي. دازت 4 شهور انا احتاجيت الفلوس. اش غندير؟ غنبيع هذوك الاسهم. منين غنبيعهم؟ دابا سميتو هذا لو بري باش شرينا. لو بري داشا. مني غادي نبغي نبيعهم شحال غنبيعهم؟ مثلا لو بري دو فونت شحال غادي نبيعهم؟ هذوك 100 اكسيون غادي نبيعهم باش شريتهم 90 درهم غنبيعهم 80 درهم. داكور. شحال غيوليو عندنا هنايا؟ عندنا هي 100 ملتيبلي 80 سا نو دون 800 درهم. ها بشحال 8000 درهم بشحال كنت شريتهم انا؟ هي 9000 درهم. لا ديفيرونس شنو هو الفرق؟ 1000. عندنا حنا لا ديفيرونس ايغال هي 9000 درهم موان 8000 درهم ايغال 1000 درهم. شحال خسرت انا؟ واش ريسك ولا ماشي ريسك؟ مشات لي انا 1000 درهم في الفلوس. فهمتوا شنو هو لو ريسك؟ واش هي شارج ولا ماشي شارج؟ يعني ولات عندي شارج، انا كانت فلوسي فيها 9000 درهم، هذه بالنسبه لي انا خساره. مشيت نبيع انا لي زاكسيون ديال لا سوسيتي تاعي، حيت هذه شركه وهذه شركه، مثلا هذه لا سامير وهذه لو سي بي، هذه جو سي با كو لا فارج، هذه كل شركه عندها الاسهم ديالها. غادي نمشي لو بري دو فونت ديال لي زاكسيون ديال لا سوسيتي اس، غنمشي لهنا لو بري دو فونت ديال لي زاكسيون ديال لا سوسيتي تي. شحال عندي من اكسيون؟ 50. فاش غنضربها؟ غادي نضربها في 100 ياك؟ علاش 100؟ انا ما عرفتش شحال غنبيعهم في نظركم. هادو غنبيعهم ب 10 دراهم. شحال غادي تعطينا؟ 110 دراهم. الفو كالكولي 110 لي زوتر الفو. دونك 110 ملتيبلي 50 ça nous donne combien؟ 5500. عندنا 5500 درهم. وحنا بشحال كنا شارينهم؟ لا ديفيرونس علاش كتكون عندنا لو بري ديال الاكشا موان لو بري ديال الفونت هي اللي كيعطينا لا ديفيرونس. دونك هنا بالنسبه لينا 5500 لا ديفيرونس. فوالا دونك عندنا حنايا غادي ناخذوا لو بري ديال باش شرينا موان لو بري باش بعنا، اللي عندنا هنايا شحال؟ 5000 موان 5500 ايغال 500 درهم. دونك هذيك 500 درهم هذه سميناها هذا ريسك، وهذه بالنسبه لينا سيت هنا روبريز ربحناها زايده عندنا. هذه كتدخل عندنا كلاس 6. شنو هي لي كلاس 6؟ هما لي شارج، هما داكشي اللي خسرنا، هما المصاريف. وهذه كتسمى كتدخل لينا الكلاس 7 كتسمى روبريز. حنا دابخي هادشي غادي ناخذ دابا دي زيكزامبل وغنفهموه. دونك vous avez compris qu'est-ce que ça veut dire. هذه شناهي؟ هذا سي ان اكزامبل ديال ريسك اي شارج d'après les achats et les ventes ديال les actions ou bien les titres. كنقولوا les actions ولا les titres.
امتاش كنسميوهم اكسيون امتاش كنسميوهم تيت حنا غادي نشرحوهم دابا. كيكونوا عندنا وحدين كينسميو لينا الكلاس 2 وحدين كينسميو لينا الكلاس 3. بحال دابا هادوك اللي زابارتيان دونك كلاس 3 لي تيتر اي فالور دو بلاسمون. وكاينين عندنا بوغ لي زاكسيون كيدخلوا عندنا في كلاس 2. مثال بحال هاش كاينين عندنا شي اسهم كيمشيو وكيجيو. بحال مثلا انا غادي نمشي نشري لي زيموبل، غادي مثلا واحد الشركه كدير لاشا اي فونس ديال لي زيموبل. واش لي زيموبل شي حاجه اللي كتحرك وكتمشي وتجي ثابته. ils appartiennent donc classe 2 les immobilisations. donc هاد لي زيموبيليزاسيون فين كينسميو كلاس 2. فهمتوا شنو هي لا ديفينيشن؟ غنشوفوا اسهم اللي كينسميو عندنا في كلاس 2 وعندنا اسهم اللي كينسميو او بيان. انا فاش يلاه بغينا نصايبوا حنا دابا نصوم دي بيرسون مثلا دي 4 بيرسون بغينا نصايبوا شركه. انا غادي ندخل مثلا 30% تصير 15% 20% 7% 8% سا ديبون باش حتى كنوصلوا لواحد لو توتال. حنا نو سوم لي كرياتور، حنا هما هي اللي خلقنا ديك الشركه واللي نشأناها. اذا حنا المنشئين ديال هذوك المقاوله. بالنسبه لنا حنا لي زاكسيون ديالنا ثابتين. من وراها عاده باش حنا غنديروا دي زاكسيون ديالنا نبقاو نبيعوا ونشريو فيهم. غنديروا المقاوله ديالنا واحد لي زاكسيون كيدخلوا وكيخرجوا، ولكن الاسهم ديال الانشاء هذوك كيبقاو ما كيتحركوش. دونك انا ني با موبيليزي هما كلاس 3. اش قلنا حنا؟ حيت كلاس 3 اش كيتسمى لاكتيف سيركولون. شنو هي اكس سيركولون؟ شي حاجه اللي كتمشي وكتخرج. باغ كونطخ كلاس 2 كيتسمى شنو هو اكتيف ايموبيليزي. ايمو شنو هي ايموبيليزي؟ يعني الكونترير ديال موبيليزي. لو كونترير ديال موبيليزي هذه كتسمى ثابت، هذه غير ثابته متحركه، وهذه هنا ثابته. شنو هي ثابته؟ بحال دابا تكون ديال لو تيران ديال لي زيموبل ديال الماتيريال انفورماتيك ديال التجهيز هكذا. هادو ما كيتحركوش كيبقاو خاصين بالتجهيز. صافي كومبري شنو هو لا ديفيرونس. دونك فوالا فهمنا شنو هو لو ريسك وشنو هو لي شا. اوتر اكزومبل، انا شريت شي حاجه من برا. جو في اشتي كيلكو جو سا با مارشانديز اور لو ماروك خارج المغرب. ياك ملي غنشري واش غنشري بالدرهم يا غنشريها باليورو ولا بالدولار. مثلا انا مشيت في اوروبا ولا مشيت في امريكا، الدول الاخرى غيكونوا عندهم واحد فوالا. انا شريت اليوم روكارد اليوم مثلا دابخي الانترنت جو في دوموندي جو سا با مثلا دي بيسي نيت. شريت كل بيسي ب 5000 درهم. 5000 درهم هي اشنو غادي تعطينا؟ هي 500 اورو. اليوم غادي نديرو حنايا غادي نشوفوا الدرهم شحال كيساوي بالاورو. مثلا 1 اورو كيساوي لنا 10 دراهم. اوجوردي كنهضر على اليوم اللي هو لو 15. عندنا اوجوردي سي لو فوالا سي لو ماردي 15. j'ai pas changé. J'ai laissé que je vendredi 14, on n'avait pas fait attention. Donc, comme on dit, aujourd'hui, donc j'ai commandé, bien j'ai acheté des matériels informatiques d'après une société hors le Maroc, une société étrangère, avec 500 euros, c'est-à-dire 5000 dirhams. Je vais payer dans une semaine. يعني غادي تحتاج او بلي طار. ملي غدوز عندنا اسبوع عاد باش غنخلص انا داك المارشانديز. منين دازت الاسبوع في نظركم واش بقى 1 اورو كتعطينا 10 درهم؟ يا تزاد يا تنقص. ياك عارفين هاد العمله يا يقدر داك البيسي نخلصو ب 5000 درهم يا نقدر نخلصو ب 5000 درهم زايده يا نقدر نخلصو ب 5000 درهم ناقصه. فهمتوا شنو هو الشغل؟ يعني ما كيبقى ريسك اي شارج. شنو هو هذاك ريسك شارج؟ ولكن هو بروبابل محتمل يكون خطر ومحتمل يكون زياده بحال هذا. ما حنا ما عارفينش دابخي لو مارشي فينانسيي. يعني حسب سوق المال. شكون هو السوق الماليه؟ هي اللي كنا قلنا دابا البورصه. بالنسبه لنا حنا هاد لاشا والفونس ديال لي زاكسيون راه فين كتكون عندنا في لابورص. لابورص شنو هو سوق المال. هو فين كنبيعوا حنا الفلوس. حيت هاد الاسهم راه تا هما غير فلوس، هما كنبيعوهم عن طريق دي تيتر، عن طريق وثائق. فهمتوا لا ديفيرونس؟ دونك حنا غنشوفوا لو دوزيام اكزومبل. ما كتعنيش صرف بالعربيه. اشنو كتعني؟ صرف شارج. هذيك شونج هي اللي كتعني الصرف. شونج هذه هي اللي هضرنا عليها الاكزومبل الثاني كتسمى الشونج. هي الصرف. الصرف يعني كنصرفوا الفلوس. غادي نجيب انا مثلا الاورو نحولهم للدرهم ولا العكس؟ هي كل مره شحال كيجيك الدرهم؟ شونج
هي نشونجيهم. انا غادي لبرا، انا مثلا غندوز واحد الفاكونس في ايطاليا ولا جو سي با في لا فرونس، غنشد درهم ونحولها لاورو. او بيان العكس، انايا جاي من ايطاليا جاي لهذا جاي المغرب، غادي نشد الاورو نحولها للدرهم باش نبقى نتعامل عليه، حيت ما يمكنش نعطي انا ليبيسري ولا السوبر مارشي الاورو. اللي فين قلتي لنا ماشي كل بحال ملي تغنجيو مثلا ماشي كل مره غيرجعينا في الصف. علاش طالع سا ديبون القيمه ديال هذاك الاورو واش الاورو في داك النهار راه كيقدر غير مرات كيتشونجو بالسوايع وهذا. مثلا ديك النهار كنت في البنك، واحد جا قال لها الاورو شحال داير اليوم، كيكونوا معلقينهم هما كيكونوا معلقين. قالت لي واش باغي تبيعو ولا تشري؟ قال لها بغيت نبيعو، يعني بغا تشري إلا غيزون هابط في الثمن، ولا شراه هو غيكون طالع من عندهم. لا استعمل قالت لي بحال بقيت غير كنشوف عندنا دابا الشارع كتشري، هو باغي يشري من عند بنكه، قالت لي واحد الخصم طالع وبغا يبيعو هو ليهم هابطه. دابا صديق واش بعد مرات شي وحده كيمشي علاش ما كيمشيش في الدار علاش ما يشري من عندهم بنفس الثمن اللي بغات هي. كيفاش؟ قالت لي عاودي قالت لي الا بغيتي تشري من عندنا طالع، بغينا نشريو حنا من عندك غيكون هابط. بحال ما نعطيك غير مثال الذهب، باش ماشي عند اللي كيبيع الذهب داك الشيء هو. شنو غير فهمتي؟ دابا ملي كتمشي غادي تمشي تشري عنده مثلا واحد لاباك ولا جو سي با واحد البراسلي ولا شنو، كتقول لي بشحال اللي غنشري عنده البراسلي كتشريه بواحد الثمن داكور، ولكن ملي غتبغي تبيعي لي غادي تبيعي لي باسكو هو علاش غتقولي لي لماذا؟ هذا هو السؤال اللي سولتيني. انا نشرح لكم غير مثلا بالنسبه للذهب. لو فوندور ديال لور هاد لي بيجو هذاك لو فوندور هو سي اون سوسيتي، سي اون انتربريز. Il paye les impôts, il a beaucoup de charges. Parce que, par contre, tu es posé client. Donc, client, pour j'ai des charges. Tu es ماشي société, ماشي entreprise. انت واحد client donc ديالو. اذا بالنسبه لي هو ضروري خاصو يخلي ليه واحد لا ديفيرونس ديال البينيفيس، حيت هويا لا كوميرسياليزاسيون ديالو في لي بيجو ديال البنك، التجاره ديالو فاش في البيع والشراء ديال لي بيجو ديال الذهب. اما انت واش انت مختصه في البيع والشراء ديال الذهب؟ لا، انت شكون؟ انت غتجي مره هاد لوبيراسيون غديرها مره في العام، مره في 5 سنين، مره في 3 سنين، 2 مرات في العام باغ اكزومبل، فهمتي؟ يعني انت هي ماشي متخصصه في البيع والشراء، فهمتي لا ديفيرونس فين كاين؟ هي حيت هو حيت هو اونتربريز، دونك انتربريز ضروري كيكاش ضروري غادي الا ما خلاش داك المارج ديال البينيفيس شنو هو لي شارج ديال هذاك الخدمه ديالو، فهمتوا شنو هو لا ديفيرونس؟ وليت كنمشي للبنك كنبقى نسمع حتى دابا جا عندها الديريكتور قال لها درتي لونكيسمون. اسكو صافي دير لونكيسمون؟ يلاه واش دخلتي الفلوس؟ واش كتبتي لونكيسمون هي كندخلوا الفلوس والديكيسمون هي كنخرجوا الفلوس. هاك ما سمعتها قبيله قالت كنديروا داك الفلاش وطالع وهابط، هذاك الفلاش طالع ولا هابط كنقصدوا به واش عندنا ديبيتور ولا كريديتور ديبيتور. وي واش ديبيتور، واش عندنا سول ديبيتور راه غيكون عندنا حنايا السهم طالع، ولا كان كريديتور ناقصين حنايا كيكون عندنا السهم غا. انا دابا هنايا ولكن لارجون شوف انا بغيت ندخل الفلوس هنا هاد السهله اونطري. شنو هي اونطري دو لارجون؟ دخلنا الفلوس لاكيس اونطري دو لارجون. علاش لاكيس؟ دونك هاد اونطري دو لارجون لاكيس هي كتسمى انكيسمون. هي غادي نقولوا ليها كتسمى باش نقولوا اونطري دو لارجون دو لاكيس كنسميوها كلمه اون كي راه كنا هضرنا عليها انكيسمون. ياك وإلا خرجنا شوف الفلوس خرجناهم سورتي دو لارجون كتسمى ديكيسمون. شوف ها لاكيس انكيسمون ديكيسمون. هنا كنخرجوا الفلوس. واش درتي ديكيسمون خرجناهم يعني شرينا شي حاجه. ديكيسمون كنديروها منين كنشريو كنخرجوا الفلوس، واللونكيسمون كنديروها منين كنبيعوا كندخلوا الفلوس. Vous avez compris d'abord. Donc, le deuxième exercice, qui est? Tu peux sortir. Donc, à la séance, comment? À la séance prochaine, comme ça, pour récupérer, réviser le radar. Et après, on va voir pour les autres modules de la gestion. Donc, à demain vers 17h. Si tu n'as pas d'accord de trouver, il faut contacter la dame. 17h, Inch'Allah. Donc, le deuxième exercice. Pas de problème. Donc, le deuxième exercice, c'est qui est 46. C'est 46. Qu'est-ce qu'on dit pour? L'entreprise Yasmina achète 20 acres
او ان جي acheter ها acheter حيت غنقولوا ما بيناش هذيك لاكسون علاش لاننا عندنا هذاك لو فيرب acheter et les conjugués au passé composé يعني شرات هي شرات acheter وي او نابليك حنا دابا قلنا الفرونسي كنا كنهضروا دونك نطبقوا شويه القواعد ديالنا acheter علاش هذاك راه لو فيرب acheter مصرف لينا في الباسي كومبوزي معاش مع لو فيرب لوكسيليير افون acheter 24 je vais effacer hein je vais effacer. Ou bien tu peux prendre une photo. Il faut prendre la photo et après comme ça pour suivre les données de l'exercice. باش نتبعوا المعلومات ديال طيب. Donc l'entreprise Yasmina a acheté, oui, 24 ONG le 31 octobre 1980. Pour, pardon, salon donc, il faut suivre. L'entreprise Yasmina a acheté 20 titres ONG. Donc, l'entreprise Yasmina a acheté 20 titres ديالهم ONG. ديال واحد لا سوسيتي ONG, oui. Le 31 octobre 1997. 31 octobre 97, oui. Par l'intermédiaire يعني بواسطة شكون يبغي يشري لينا بحال كلشي يسير بالكار par l'intermédiaire de savon. Le prix d'achat unitaire est de 260 dirhams. Le prix d'achat c'est 260 dirhams. 260 dirhams. Les frais sur achat de titres représentent 3% de la valeur d'achat de la TVA 7%. Travail à faire, enregistrer au journal de l'entreprise Yasmina l'écriture d'achat des titres. Sachant que le titre ONG est coté à la bourse, des titres et valeurs de placement 253 dirhams le 31 décembre 1997. Enregistrer l'écriture de la dotation pour l'exercice 1997. Donc voilà, alors est-ce que je veux دابا هاد l'exercice الثاني بان عندنا. Je vais bien expliquer. اشنو قالوا لنا؟ قالوا لنا l'entreprise Yasmina مالها؟ est-ce qu'est-ce qu'elle a fait؟ شرات 21 ديال لي تيتر ديال لا سوسيتي ONG ياك. امتى شراتهم؟ نهار 31 شهر 10 1997. شراتهم عن طريق البنكه ديالها. لي فخي سور اشا يعني المصاريف ديال الشراء ماشي ثمن الشراء حيت هما قالوا مصاريف الشراء اشنو هما لي فخي سور اشا دي تيتر ريبريزونت شحال 3% دو لا فالور دو لاشا دابا شريناهم حنايا بلس لا تيفيا لي فخي مصاريف الشراء شحال شريناهم حنايا 200 شريناهم يعني باش غنعرفوا حنايا مصاريف الشراء شنو المصاريف ديال البنكه غتقول لنا لي فخي ديال لاشا بحال ما خديناهم البارح معطوهم لينا هي 3% ديال اش ديال الثمن باش شريناهم 3% و 7% بيان سور هذيك راه كتبقى لينا ديال التبيع 7% ديالها 7% سي بور لي فخي داشا هذيك ديال البنكه حيت البنكه لي زوبيراسيون اللي كدير البنكه الدوله كتاخذ من عندها 7% ديال الضريبه كتقول لها شوفي انت درتي شي واحد عمليه البيع والشراء ديال الفلوس اذا اش كتاخذ من عندها الدوله كتاخذ من عندها 7% ديك العمليه البيع والشراء وي قالوا لينا enregistrer au journal de l'entreprise Yasmina sur l'achat عندنا هنا 260 regarde بالنسبه لي دوني لو prix c'est 200 combien 260 donc le prix d'achat 260 dirhams عندنا 3% لي فخي ديال لاشا شحال 3% داكوغ ديالهم كاملين وعندنا تيفيا اللي هي 7%. دابا حنا كيفاش غنشريو شحال من سهم شرينا 20 اذا اش غنديرو لو بري توتال شنو غنديرو هو 20
مضروبه بشحال 160 شحال غتعطينا شحال سنظن كومبيان شحال في الثمن 0 5200 5200 لا 5200 درهم 5200 غناخدو لي فري داشا شحال تساوي 5200 مضروبه في 3% شحال غتعطينا 156 درهم لي زوطخ لي في واش متبعين معايا ولا لا ايوا il faut recalculer comme ça pour confirmer le calcul ولا تي في شحال هي 5200 مضروبه فاش في لا 5100 ماشي 5200 حيت تي في 156 مضروبه فاش في 7%. هذا هو الديتاي ديال الكالكول. هنا اش غنكتبوا ديتاي دو calcul. Donc, détail de calcul. 10 égale 10,92. 10,92 درهم. إذا comment enregistrer l'opération بالنسبة لينا حنايا l'opération ديال لاشا نورمال ديال لاشا كيف ما كنديروا تسجيل ديال دي بلاسمون ياك خدمتوها ميتري ياك كيفاش غادي ناخذوا غادي ناخذوا حنايا بالنسبة للجورنال عندنا هنايا شكون عندنا هذا تيتر اي فالور دو بلاسمون دونك 350 vous avez ramené avec vous le هذا البلان كونطابل تيتر اي فالور دو بلاسمون شحال المونطون شحال شريناهم 5200 درهم انت في البدايه لو 31 10 97 pour شنو في جروب ديال فرنسا السادة ميتري دونك عندنا لي تيتر اي فالور دو بلاسمون شنو باقي عندنا ناخذ شكون ناخذو معاه عندنا لي فري داشا شحال خدينا في لي فري داشا 150 هذوك لي فري داشا شحال عندنا الكونت ديالهم 61 47 كيتسماو لي سيرفيس بونكير شحال عندنا فيهم 156 كوا دوطخ عندنا اين تي حنا منين كنشريو اين تي ار سي تي في ار سي شحال هي 10 هي 10.92 هادشي كاملين باش شريناهم شكون اللي شرينا هادشي شكون اللي باش خلصناه البنكه باغ صابون دونك حنايا بالنسبه لينا البنكه شحال المجموع ديال هادوك دابا شنو غادي نلقاو هنا غنجمعوا هادو كاملين شحال غيعطيونا 5366.92 5366.92 درهم اش غنديروا هنا اشا 20 تيتر ديال اش ديال او ان جي اش قالوا لنا الكماله ديال ليكزارسيس ها qu'est-ce qu'il explique pour les données les frais d'achat l'entreprise sachant que sachant que حيث أن ماذا sachant que le titre SEM أو NG مالو est coté comment sachant que le titre ONG مالو est coté à la bourse كيسوى دابا في داك الساعة ولا الثمن ديالو في لا بورس شحال دي تيتر شحال 253 وحنا بشحال شريناه sachant que donc شحال عندنا le prix sachant que le titre ONG est coté à la bourse شحال ولا داير عندنا le prix ديال les titres ONG la bourse شحال ولا داير 153 شحال شريناه حنايا 260 شريناه بشحال ب 260 دونك هذا الثمن ديالو كان طالع موان لا ديفيرونس 260 شحال سنظن ولا السيدة كان هابطة شحال 7 هي موان 7 دونك حنايا بالنسبه لينا غادي ناخذوا الاكس هذا غادي ياخذوا موان هذا موان ليس هي 7 درهم
هذه عندنا اون بيرت ولا عندنا بينيفيس؟ بيرت. حيت كنا شريناه ب 260 شحال ولا ليه؟ 253 شحال طاحت فيه؟ دونك لا بيرت شحال عندنا؟ لا بيرت كتساوي عندنا هي 7 درهم فوا شحال شرينا من سهم بعدا حنايا؟ ناقص ولا زايد تما ناقص؟ انا غادي نوريك ملتيبلي 20 هي 1440 درهم. خدينا 20. هذه ناقص هذه حنا جبنا قبيله لا ديفيرونس ديك اللي حسبت لكم هنا كناخذوا الثمن اللي طالع ناقص ليها بما حنا عارفين التاريخ هذا باش شرينا وهذا باش بعنا هذا لو بري دو فونت وهذا لو بري داشا دابا تي صافي هذاك الثمن ديال البيع ناقص ثمن الشراء عقلتهم في البلاصه ديالهم هي 7 درهم. دونك بالنسبه لينا حنا شنو عندنا هنا اون بيرت هذيك الخساره بالنسبه للخساره شحال التوتال ديالها سميتها هذه dotation, elle appartient aussi dans les provisions. Mais quel type de provision? Je dis les clients, la provision pour est-ce que charge? Maintenant le compte d'IELHA, c'est 63. 63, on a 63, 94. C'est dotation provision pour dépréciation des titres et valeurs de placement. Dotation d'exploitation. On a aux provisions pour titre et valeur de placement. Titre et valeur de placement. علاش عندنا هنايا ثلاثة؟ علاش عندنا هنا ثلاثة؟ هذا ما كتبوش دوطاسيون. هي دوطاسيون. شوفي دابا مادام كتبت الرقم صحيح غتمشي تاخديها في البلان كونطابل. دونك سي بور سا خديت عندكم تمايا. هنايا عندنا 39 50. هاد 39 50 شحال؟ هي بروفيزيون ديالهاش pour dépréciation provision. Pour dépréciation des titres et valeurs de placement. La différence شحال هي 140 وهنا عندنا 140 140 درهم 140 درهم. لا ديفيرونس ديالها هذيك منين جاتنا 140 درهم هي اللي درنا حنايا خدينا لو بري d'achat moins le prêt de vente هي اش عندنا هي 260 moins 253 égale شحال 7 وهاد 7 غادي نديرو حنا 7 فوا 20 و20 شنو هو لو توتال لو نومبر ديال لي تيتر هذيك الساعه منين جاتنا فوالا دابا واش عندنا خساره ولا ربح خسارة. بروفيزيون هذه بروفيزيون متوقع بغينا نبيعو حنا غنبيعو ما بغيناش نبيعو هما قالوا لنا ساشون كو حيث ان الثمن ديال هاد لي تيتر دابا هذوك اللي كنا شريناهم نهار 31 شهر 10 دابا راه دايرين 253 ولكن حنا كنا شريناهم 260 اذا كاينه احتمال خساره متوقعه دونك هنا دون سو كالا كومون